يلا بينا نعمل ميك اب وبالمره نجرب باليت الاي شادو دي اللي كنت جايباها من تيك توك. قبل اي ميك اب ما تعمليه لازم تغسلي بشرتك كويس جدا وتغسلي ايديكي علشان الميك اب يبقى نضيف معاكي بالمره. يعني بستفيد ان ايديا لسه ما عليهاش اي منتجات سكين كير، وهلبس العدسه بتاعتي. هرطب بشرتي بالمرطب ده من بونز. اتعب وانا اقول لكم مرطبات بونز حلوه وفعلا تستاهل. استخدم ريفيتا ليفت من لوريال لترطيب منطقه تحت العين. كمان الجفن معاكم كده مسحه بسيطه علشان يخلي الاي شادو كده ناعم. رطب الشفايف بالمرطب ده من اسنس اسمه اسنس جلو. استخدم برايمر العيون ده من اسنس واعمله بيز الجف، او لو ما عندكوش ممكن تحطوا الكونسيلر بتاعكم عادي. حاولي تدمجيه كويس وما تخليش فيه اي زيادات فوق العين. هاخد الكومباكت باودر اللي هنا في الباليت دي من ويت ان وايلد، وانفض منها بس كده اي زياده واثبت فوق العين. مشط الحواجب او هثبت الحواجب بالمثبت ده او الجلو ده من ان واي اكس. غلغليه كده في قلب الشعر الحاجب وبعد كده سرحيه في اتجاه الشعر. اوعي تسيبي منه اي زياده على الجلد لانه هيكلكع مع الفاونديشن اللي هتحطيه، فلازم هتعملي ايه بقى بقطنه وبماء مسلار او وايبس بقى لو عندك، وتروحي مسحه اي جلو طلع على الجلد. تاكلي البالت من بره عشان انا بصراحه مش عارفه هي اسمها ايه، اسمها موردن ولا اسمها سيرسول دي بصراحه مش عارفه اسمها ايه. فده شكل البالت. بصوا من جوه فيها حركه عجباني، او هي جزء من الالوان على فكره. جزء كده في الوان اللي هي الموبي شويه، او اللي هو العنابي، الفوشيا، اللي هو السيمون الفاتح، الحاجات اللي هي على بينك شويه. جزء الالوان التاني على بنيات ومشمشيهات واصفرات والالوان اللي انتوا عارفينها دي. احلى حاجه فيها بقى ان المرايه اللي في النص دي متحركه، تقدري ان انت تشيليها وتستغني عنها علشان كل الالوان تبقى قدامك كده. بصوا بما اني لابسه بني فانا باخد هشتغل في قسم البنيات اللي فوق ده. باخد من اللون ده وبمكسه مع اللون ده، بنفض اي زياده وبمشيها هنا كده هذا لون انتقالي على الجفن الثابت. شايفين بيجمنت الالوان وسهولة دمجها، ناعمة في الدمج بشكل خرافي صراحة. صغرت الفرشة شوية وهاخد من اللون البني ده واركزه هنا في اخر الجفن على الجفن المتحرك. فرشة مضغوطة كده شوية بس في نفس الوقت فلافي. هاخد اللون اللي جنبه ده واحاول امشيه فوق الخط اللي انا عاملاه ده، اموههم الاتنين في بعض وفي نفس الوقت اسحبهم على بره. فرشه دقيقه كده وصغيره كنت شارياهم من شي ان، هعمل لكم عنها فيديو لوحده انهم بصراحه يستاهلوا. وهاخد من اللون البني ده اهو وهحدد بيه هنا كده فوق الجفن المتحرك. فرشه تانية برضو نضيفه وهاخد من اللون ده وهدمج بيه هنا كده شويه الخط البني. كونسيلر من شي جلام وهاخد فرشه كده فلات هنضف كده من اول المدمع هنا كده وهطبعه فوق عشان انضف تحت القرش اللي انا عاملاه ده كده. هاخد الدرجه دي من الباليت كده بفرشه واثبت بيها الكونسيلر اللي في النص ده عشان اعمل الشمر اللي في مقدمه العين دي. هاخد من الشمر ده الاول كده وهحطه هنا في الاول كده، وبعد كده بقى بالدرجة الخطيرة دي. شايفين الجمال؟ بتدوي كذا لون، بطبطب كده هي بتطلع على طول وبطبطبها هنا كده الطبطبة علشان تدي لمعة متناثرة كده، فاهمين؟ تحت العين هاخد اللون ده مع اللون ده وهحطه اقرب ما يكون لخط الرموش على الخط بالظبط كده. هاخد اللون ده مع اللون ده اللي هما اول لونين انا استخدمتهم كلون انتقالي واموه بس شوية الخط البني كده. خطوات الاي شادو خلصت، فهحط ماسكارا واركب رموش واكمل مكياج البشره وارجع لكم. اشتريت اللزق ده من اوفيس وبصراحه كانت اول مره اجربه. بصوا ده شكله كده اسمه اوفيس. هو مكتوب ان هو كوري فدي حاجه شجعتني قوي وحمستني ان انا اجربه. هو مكتوب عليه ان هو كلير شفاف وكمان بينشف بسرعه جدا وان هو ووتر بروف وان هو بيفضل ماسك
يعني بيثبت كويس. هستخدم رمش من الرموش دي كنت جايباها من شي ان. اهم حاجه لما تيجوا تركبوا رمش جديد تقصوا الحرفين اللي هما بيبقوا مدببين على الحروف دول. ليه بقى؟ ان هما دول اللي بيفضلوا يشكوكوا في عينيكوا. الخطوه التانية اللي لازم تعمليها او تتاكدي منها يعني الرمش مقاس عينيكي ولا كبير. احلى حاجه ان الابليكيتور بتاعته حلوه، الريشه رفيعه. ريحته عامله كده ليه؟ ننشفه بقى شويه. عقبال ما الجلو ينشف مشطي رموشك بالماسكارا عشان منها تبقى سودا وترجعي سوادها وتبقى حامل كده للرمش اللي هتحطيه. المرايه تكون في مستوى نظرك وتروحي حاطه الرمش. في لزقه للرمش كان سهل، بس بيثبت بقى الرمش لفتره طويله او لا، يعني هيفك بعد شويه ولا لا، دي محتاجه ان انا مثلا اقعد بالرموش شويه وبعد كده ابقى اقول لكم لزق الرموش ده حلو ولا لا. بس هو كاول مره استخدام يعني ان هو لزق الرمش بسرعه، هو لزقه كويس يعني، ما حسيتش معاه باي مشكله. كنت شاريه من شي جلام اللي هو لقيتها كده بيبقى ليبستيك مع ليب لاينر. هو بيبقى في نفس الجهه كده، من ناحيه ليب لاينر ومن ناحيه ليبستيك. فتعالوا كده نجربه سوا. بحب قوي اطلع اي ليب لاينر للاخر اول ما بجيب، وتقريبا 50% منهم بقصف. ماشي، هو ده كده الليب لاينر اللي فيه يعني حته كويسه، مش صغيره قوي مش كبيره قوي. تعالوا كده نجرب. هو الزبده بتمشي على الشفايف، بس هل هيبقى ثابت؟ اللون ولا غلطه والله، فعلا اللون ولا غلطه، لونه حلو قوي. حتى درجه الليبستيك شايفين جميله. تخيلي لو بتحبوا البنيات مفيش درجه احلى من دي. الدرجه طلعت ممتازه، انا بصراحه بحب الدرجات دي جدا. الدرجه دي اسمها ديب كارمل، بصراحه سواء الليب لاينر او الليبستيك بتاعه الاتنين على بعض خرافه. انا كمان حطيت لهم في القلب كده والله من لابيلو من لابيلو البينك كده، فتحت القلب شويه لان حسيت ان الدرجه على بعضها كاتمه. كريمي بتفرد حلو جدا على الشفايف، ناعم، شكله حلو، الدرجه كمان اون بوينت. بس بصراحه كثبات انا مش عارفه ان انا ولا اعرف له ريفيوز ولا سواتش ولا اي حاجه خالص. انا كنت بشتري الاوردر وحطيته كده في الكارت معايا، فكثبات هبقى اختبره ان شاء الله اطلع اقول لكم الريفيو بتاعه هو حلو يستاهل كثبات ولا لا. شويه زوم كده علشان نشوف اللوك وجماله. بصوا بيتهيالي باليت الاي شادو هي اتكلمت عن نفسها، مش محتاجه ان انا اتكلم عنها. انا كل اللي هعمله هسيب لكم كود الخصم هنا علشان تستخدموه لو هتعملوا اوردر من تيك توك. حاولوا ما تفوتوش الباليت دي، والله العظيم حلوه جدا، كلها مميزات، سهوله في الدمج، حلوه جدا. الالوان بتاعتها كمان تنوع الدرجات، 30 درجه فيها. فبصراحه الباليت كلها مميزات، سعرها كمان اصلا رخيص جدا. مع كود الخصم هتاخديها بسعر ولا في الخيال. فحاولي ان انت لو هتعملي اوردر من تيك توك ما تفوتيش الباليت دي. حبيت اصور لكم الباليت بضوء النهار كده في الشمس علشان تشوفوا الدرجات، ما تحسوش ان في اضاءه مثلا مأثره على الالوان او اي حاجه. فدي كده الوانها ودرجاتها في الاضاءه الشمس الطبيعيه. تعالوا كده هاخد لكم كذا سواتش للمات والشمر علشان تشوفوا البيجمنت بتاعها. تعالوا كده سريعا ناخد سواتشات. شايفين البيجمنت بتاعها؟ شايفين؟ بصوا الالوان، بصوا اخدت لكم سواتشات من الالوان المات. شوفوا لي بيجمنت الالوان حلوه جدا صراحه. شوفوا لي جمال الشمر اللي فيها. اخدت لكم سواتشات كده لكام درجه منها، خطيره خطيره حقيقي الشمر اللي فيها، بيجمنت وجوده يعني بجد بجد حلوه جدا. الحمد لله بهدلنا ايدينا. ده المات وده الشمر. الباليت حلوه جدا للاستخدام الشخصي، يعني هتستخدميها لو نازله كل يوم دوام، شغل، جامعه، بتخرجي، حابه ان انت تعملي لوكات تقيله هتقدري. ده بيكون شكلها من بره، فهتمكنك جدا ان انت تعملي منها كل اللي انت محتاجاه. مكياج تقيل، مكياج خفيف، هتساعدك لان فيها كمان تنوع درجات، ودي الحاجه اللي هي مساعداها بصراحه. تنوع الدرجات اللي فيها اللي هي الدرجات اللي تستخدم، مش اللي هي اي كلام. فانتوا عارفين ان انا بصراحه والله ما برشح لكمش حاجه فعلا غير لو هي فعلا تستاهل، فدي تستاهل فعلا. فانا هحط لكم دلوقتي كودين خصم. كود لو انت اول مره تشتري من متجر تيك توك هيخصم لك 45% على قيمه الاوردر، والكود التاني لو انت خلاص اشتريتي واستخدمتي الكود الاولاني فمش هينفع، فهتستخدمي الكود التاني هيخصم لك 20% على اي اوردرات بقى جايه انت حابه تجربيها. بس اهم حاجه لو هتشتري الاوردر ما تنسوش الباليت الحلوه دي.